السلام عليكم. اول حاجة بغيت نعتذر منكم، راه كندير نضاضر في الفيديوهات ماشي عياقه، وانما راه كاين الشعا وعينيا كيضروني، ما كنقدرش نبقى ندير فيديو هكا، عينيا كيحرقوني كنحبس. donc غير سمحوا لي في هذا ال plan هذا، والله الا ماشي عياقه ماشي حتى شي حاجة، غير للتوضيح فقط. البارح سفيان البقالي العداء ديالنا البطل الاولمبي دا الميداليه الذهبية في الالعاب الاولمبية في باريس، يعني الميداليه الذهبية المغربية الاولى في هذه الاولمبياد هذه. وحاجه اللي زوينة. donc اول حاجة كنبغي نبارك لسفيان البقالي، كنقول ليه برافو اخويا، برافو عليك، برافو عليك، برافو عليك. هذه خلاص حاجة مهمة اننا كاملين نشجعوه، كاملين motiver يوه باش يكون ك image ديال les champions اللي عندنا، الابطال اللي عندنا ولا les athlètes ديالنا اللي ممكن حتى هما يديروا شي حوايج اللي هما كبار في la carrière ديالهم. malheureusement في هاد الاولمبياد ديال باريس ما كان حتى شي انجاز اللي زعما من غير البقالي مع المنتخب الوطني المغربي ديال الكره الاولمبيين اللي بطبيعة الحال وصلوا la demi-finale et malheureusement ما قدروش انهم يوصلوا la finale. donc لاعبين ماتش مع l'Égypte على troisième position. اللي بغيت نقول على هادشي انه خصنا نديرو تحليل الوضعية ديال الالعاب القوى في المغرب. عندك الا شفتي هادشي كامل، عندك une seule personne parmi des centaines اللي مشاو اللي يقدر انه يدير انجاز. يعني هادي c'est un signal d'alarme بالنسبة للمستقبل ديال الالعاب القوى المغربية. خص يكون اصلاح عميق ديال الالعاب القوى المغربية. ان ما يمكنش ان جامعه ديال الالعاب القوى اللي كتخسر عليها الملايير ديال الدراهم كميزانيه سنوية، راه كتفوق تقريبا 80 مليار ديال الدرهم في العام apparemment، 80 مليار ديال الدرهم باش يكون عندك un seul compétiteur اللي يقدر يدير شي حاجة، ça c'est une arnaque، c'est pas جامعه. donc نقولوا حنا البقالي هو عندنا وكيدير شي حاجة وكيعطيك الميداليات et tout، واخا البقالي ما غيعتزلش، ما غيوصلش واحد l'âge تا هو غادي صافي غيعيش حياته غيحبس هادشي، la carrière غتسالي في واحد الوقت. واش وجدتي البديل؟ واش وجدتي الخلف؟ هذه هي la question qui se pose، و la question اللي كنسول المسؤولين على الجامعة الملكية المغربية للالعاب القوى، على راسها السي احيزون سي عبد السلام. واش كاين الخلف؟ الكارثة انا ما عندكش الخلف. شكون؟ ما كاينش. عطينا اسماء اللي ممكن كتبان انها غدير شي حاجة من بعد، على ما يبدو انا ما كاينش، وهذه كارثة. يعني خاص تحليل عميق لهذا الشيء. الا كنا ما قادرينش اننا ن former يو des champions، الاحسن ان الجامعة الملكية المغربية انها تحبس ويتم الحل ديالها وصافي، ونرجعوا اللور، والصلاة على النبي كما كنقولوا، السلام، الصلاة والسلام على رسول الله، صافي. لان ما يمكنش تخسر ميزانية ديال ممكن ان يستافد منها المواطن في حوايج اخرين في جامعه اللي ما كتعطيكش نتائج. وممكن انه يتفتح تحقيق في هذه القضية هذه من السلطات العليا، انهم يديروا تحقيق على هذا الشيء. ما يمكنش انا كنعطيك الملايير وما كدير والو. donc كنتمناو الخير ان شاء الله للرياضة المغربية. حنا بغينا غير الخير، حنا فاش كنتقدوا غير ايجابيا باش اننا نزيدوا القدام في الرياضة المغربية والالعاب الاولمبية المغربية. اما شي حاجة اخرى ما عندنا ما ندير بها. السلام عليكم.